السلام عليكم. دونك بالنسبه لا ديرنيير شابيتر في سيمي كوندكتور اللي هي l'amplificateur opérationnel. Comme définition, l'amplificateur c'est un semi-conducteur qui permet d'amplifier la tension ou la amplifier l'amplitude de la tension. تتكون من deux bornes d'alimentation VCC plus ou VCC moins ou deux entrées inverseurs ou non inverseurs ou sorties. Les caractéristiques de l'amplificateur هما le plus important هو le gain différentiel elle est très grande, impédance d'entrée elle est très grande, une impédance de sortie elle est très faible يعني 0 ohm تقريبا, une bande passante elle est très grande. Donc هادو باش يمتاز l'amplificateur. Le brochage bien sûr suivant le circuit intégré utilisé في les montages pratiques. Donc la contraction négative هي اللي تخليها يخدم لينا comme un amplificateur. Par contre la contraction positive ولا ما كايناش يكون un comparateur. Les règles les plus importantes هو la tension différentielle بين لي moins تساوي 0 و aucun en courant تيدخل l'amplificateur تساوي يعني le courant اللي داخل تساوي 0. Les montages de base, donc le plus important هو تعرف le gain هو la tension de sortie et la tension d'entrée شحال تساوي يعني شحال دخلات شحال خرجات مقسومه على شحال دخلات باش نعرف شحال لو غان ديال هاد لو مونتاج. دونك لو غان باش نديتيرميني لو غان il y a deux méthodes pour déterminer le gain, soit la théorème de Kirchhoff يعني loi de Maille ou loi de Neu, soit la théorème de Millman. دونك نشوفوا باغ اكزومبل لا ميثود الاولى اللي هي الميثود دو كيرشوف. دونك تناخذوا لو كورون اللي داخل لامبليفيكاتور تساوي 0 ولا طونسيون ديفيرونسيال تساوي 0 ونابليكيو لوا د مايل. باغ اكزومبل لوا د مايل 1 غنبداو من لا طونسيون او وندوزو ا ترافير يو دي وندوزو ا ترافير لا ريزيستانس ار ان vers la masse. Donc UE moins UD moins ERN est égal à 0. Puisque la tension UD est égale à 0, alors غتبقى لينا UE تساوي URN يعني في الواد دوم يعني RN فوا I بريم اللي هو داك لو كورون I بريم. alors I بريم تساوي UE على RN. في دوزيام مايل غنبداو من لو بوين US ونهبطو اترافير ريزيستانس RF اترافير ريزيستانس RN لا ماس. دونك الواد مايل غيعطيني US موان لا طونسيون ERF موان لا طونسيون ERN تساوي 0. الوغ بويسكو عندهم ميم كورون يعني لو كورون اي بريم هو نفسه اللي داخل ار اف داخل ار ان حيت لو كورون اللي طالع الفوق تساوي 0. الوغ نقدو نعملو بلو كورون اي بريم تولي عندي ار اف زائد ار ان كلشي مضروب في اي بريم. سي اون رومبلاس اي بريم باغ يو او على ار ان غنلقى لا طونسيون يو اس هو ار اف زائد ار ان على فوا يو او على ار ان. الا هبطنا يو ار ان يو او لتحت غيبقى لينا ار اف زائد ار ان على ار ان. نقد نعمل باو ار ان على ار ان هي تبقى لنا واحد زائد ار اف على ار ان اللي هو لو غان ديال هاد لو مونتاج نو انفرسور. دونك لاشنا دوزيام ميثود لا تيوريم دو ميلمان. التيوريم دو ميلمان تنديتيرمينيو لا طونسيون في بلس و في موان يعني لا طونسيون اللي كاين في لو بورن نو انفرسور ومع لو بورن انفرسور. دونك بالنسبه لينا هنايا في بلس تساوي يو او هي نفس لا طونسيون اللي داخله و في موان غنابليكي لا تيوريم دو ميلمان هو 0 على ار ان زائد يو اس على ار اف مقسومه على المقلوب ديال 1 على ار ان زائد 1 على ار اف. بويسكو لا طونسيون يو دي تساوي 0 الوغ لا طونسيون في بلس يساوي في موان. الوغ نديرو في بلس يساوي في موان غيعطيني يو اس على ار اف. دونك حيت البسط بقى داك الزيرو مشى دونك غتبقى لنا يو اس على ار اف تساوي لا طونسيون يو او مضروبه في المقام اللي هو 1 sur ان زائد 1 sur ار اف. الا هبطنا يو او وطلعنا ار اف ووحدنا المقامات هنايا غيولي عندي ار اف زائد ار ان على الضرب ديالهم. دونك غيمشي لينا ار اف اللي كانت الفوق مع ار اف التحتانيه غتبقى ليا سولمون لتحت ار ان والفوق غتبقى ليا ار اف زائد ار ان اللي هي نفس ليكسبرسيون اللي لقينا في لا تيوريم دو كيرشوف. دونك استعملوا لا ميثود اللي بغيتو على حساب اللي تجيكم سهله pour déterminer le gain ديال ان امبليفيكاتور. دونك هاد لي ميثود تستعملها في اي امبليفيكاتور كيما كان يعني تنستعملوها في جميع لي مونتاج اللي كاينين. دونك حنا خدينا باغ اكزومبل هاد لو مونتاج نو انفرسور
لكن عندك ان ميلونج ديال بزاف لي زامبليفيكاتور، حاول تسيباريهم باش تخدم كل واحد بوحدو، ولا طونسيون اللي خرجت لك غتولي هي لا طونسيون اللي داخله لومبليفيكاتور اللي من وراه. وتولي سي تري سامبل دو كالكولي ولا بور ديتيرميني لو غان ديال لا طونسيون دو سورسي.